أهلا بكم. طائرة الاستطلاع الروسية من طراز تو 214 أقلعت من المطار التابع لمؤسسة بناء الطائرات في مدينة قازان، عبرت بحر قزوين والمجال الجوي الإيرانية والأجواء العراقية جنوبية بغداد، ومن ثم دخلت المجال الجوي الروسية وهبطت في قاعدة حميميم بريف اللاذقية. طائرة التجسس هذه تعد من أخطر الأسلحة الروسية السرية، ووفقا للخبراء العسكريين بإمكان هذه الطائرة السيطرة على الوضع بأكمله في المنطقة وكشف ما يحدث فيها، حيث إنها مجهزة بأجهزة الرادار التي تعمل في جميع الأحوال الجوية وبنظم الاستشعار البصري الإلكترونية. من مهماتها التصوير لتحديد مواقع العدو حتى لو كانت هذه القوات خفية أو مموهة، إضافة إلى امتلاكها معدات تسمح بخلق صورة وفيديو عالي الوضوح باستخدام أطياف الأشعة ما تحت الحمراء، وهي قادرة على التنصت على الهواتف المحمولة وغيرها من المعدات التي يمكن استخدامها خلال التحدث والاتصالات اللاسلكية. طائرات تو 214 مقرر أن تحل محل طائرات الاستطلاع إل-20 في الجيش الروسي، وتزود هذه الطائرة بمنظومة بصرية إلكترونية عالية الدقة تسمح بالتقاط صور رقمية لسطح الأرض بالأشعة المرئية والأشعة ما تحت الحمراء. طائرة تو 214 يرجح أن تكون العين الروسية الساهرة التي تنقل كل صغيرة وكبيرة عند الحدود السورية التركية.